فيديو فات رويشقات، كي دايرين؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. اليوم دبدب جا وجاب لكم des ensembles اللي راهم فنين ديال الخيل، ال cape والسروال ديالو، شي حاجة اللي راها فنه، الزواقه يا سلام، توب خيط 45، شي حاجة grammage طالع، والزواقه صيفية فنه وغزاله. شوفوا اللوينات، شوفوا الكارناج ديال les couleurs اللي فيها. لبسناها مع body ديال لاستيك هذا اللي كان عندنا مساند الرسمي ديال بوتيك سلاي اللي فيه لاستيك من هنا، شي حاجة اللي راه فنه وغزاله. شوفوا اللبسه كيفاش جات، شوفوا الطول ديال ال cape. هاد ال cape فيه deux tailles، كاين هاد ال taille اللي لابسه انا، كاين taille صغر منها كتلبس من ال médium من ال L حتى ال double، وهذه كتلبس من ال double حتى ال quatre ولا 5. شي حاجة اللي راه فنه وغزاله، اللي غلط مني واللي طول مني تلبسها، لان السروال شوفوا راه طويل. ها انتم، شي حاجة اللي راه غزاله وفنه، ما مزيره ما والو، شي حاجة مدرقه الجنيبات مكاموفيه كلشي، شي حاجة اللي راها زازلوزه البنات. والثمن حتى هو غيكون فن. واللوينات فيها جوج زواقات هذا الموديل، زواق ست اللوينات، لون كاين في لون، وكاينه حتى زواقه اخرى غنشوفوها ان شاء الله. المهم هذا الفيديو خاص ب les capes والسراول ديالهم. مرحبا الف مرحبا. ضروري ما تشوفوا هذا اللون، هذا اللون اللي غزال، شي حاجة فنه، ال rose fuchsia مع البيج مع ال marron مع ال bleu turquoise، كيفاش عطى ال carnage ديال les couleurs، شي حاجة فنه وغزاله. الخيط ما نهضروش عليه، الثوب ما نهضروش عليه، لان الزواقه شاكرة راسها والثوب شاكر راسو، بلا ما نبقى نهضر عليه. شي حاجة اللي راه فنه وغزاله. وهذا الموديل راه tendance، شي حاجة اللي راه فنه، كتجي habillée، كتلبسيها مع débardeur، مع التريكو، مع ما بغيتي. تقدري تلبسي هذا ال cape بوحدو، وتقدري تلبسيه مع السروال، تقدري تلبسي السروال مع التيشيرت، كيما بغيتي تلبسي اللبسه كتلبسيها. مرحبا الف مرحبا. والثمن غير 180 درهم. وال grande taille البنات، grande taille ما غتلقايش بهذا الثمن، شي حاجة اللي راه فنه. ها شوفوا مازال تلبسوا شي وحده اللي غلط منها. ها انتوا شوفوا شحال باقي، شي حاجة اللي راه فنه. وهذا كيدير 80 درهم، هذا معروف عندنا بالنسبة للناس اللي مابونين معنا في la chaîne راه عارفين الثمن ديالو. بالنسبة للناس الجداد راه داير 80 درهم، في بلايص اخرين داير 150 درهم، ولكن بوتيك سلاي حيت هو اللي كيصاوبو، هو اللي كيقادو، كيحسبوا لكم الثمنينات. ما يمكنش ما تاخديش واحد وجوج وثلاثه، لان الوينات فنين صيفيين ديال هاد الوقيته، غتلبسيهم وانت مرتاحه، غتمشي بهم للبحر، تخرجي بهم، تسافري بهم. شي حاجة اللي راه pratique، شي حاجة اللي راه فنه وغزاله. تقدري تختار تستعملي ال cape مع سراول وتيشيرتات اخرين، كما تقدري تلبسي السروال مع تيشيرت ولا مع قميجه unie، كتجي اللبسه فنه وغزاله. المهم هاد les ensembles راهم pratiques البنات، ما عليكم الا تسارعوا باش تاخذوا منهم وحده وجوج وثلاثه، لانهم فنين ومريحين. و les bustiers، هاد les débardeurs ديال لاستيك راهم دايرين 80 درهم، فيهم اللوينات وفيهم les tailles، شي حاجة اللي راه ما كتبين لا كريشه لا جنيبات، كتجي مستورة. ومرحبا الف مرحبا. ما يمكنش هاد الدبيديبات، حتى ال orange كاين، ماشي نلبسو غير noir وال gris وال bleu marine، لبسوا حتى ال orange، شي حاجة اللي راه فنه وغزاله. وتباني في هذا ال ensemble هذا تباني رويشيقه، ما تبانيش دبيديبه. انا قلت لكم كنقلب لكم على les modèles اللي بينوا لكم الجسم منحوت، ترجعي مانكا. شي حاجة اللي راه فنه وغزاله. ها انتم الطول ديال الموديل فايت الركبة واللوينات فنين. المهم اللون كينسيك في لون البنات، وال grammage ديال التوب طالع، شي حاجة اللي راه فنه، ما تطلع ما تحبب ما حتى شي حاجه. هذا الخيط spécial 45 ال grammage ديالو. شوفوا الطول البنات وشوفوا العرض ديال السروال ديال البالما ديالته، شي حاجة اللي غزاله وفنه، غتلبسيها وانت مرتاح، ما مزيره لا من كريشه لا من جنيبات، شي حاجة اللي راها فنه وغزاله. ومرحبا بالجميع. ندوزو للويل الاخير في هاد الزواقه ان شاء الله ونتلاقاو. وختام هاد الزويوقات بهاد اللوين هذا اللي راها فن وغزال. شوفوا اللوين، الكتيفات راه مطيحين، شي حاجة اللي راه فن وغزاله، كتلبس حتى ل5 XL البنات، شي حاجة اللي راه فن وغزاله. ها انتم انا وشوفوا فين باقي ما تلبس. المهم قد ما كنتي غليظة قد ما كنتي دبيديبه، اجي البوتيك سلي غتلقاي القميجه ديالك، تلقاي السروال ديالك، تلقاي ال ensemble ديالك، تلقاي الكسيوه ديالتك. مرحبا الف مرحبا. غتلبسي تلقاي اللبسه كاملة مكموله. من الشال، من ال body، من l'ensemble. ولا خديتي كسوه غتلقاي الشال و l'ensemble، خديتي القميجه تلقاي الكولون والشال والقميجه. المهم المحل بوتيك سليم كامل مكمول، مغارة علي بابا، اللي بغيتيها غتلقايها. بوتيك سلاي كامل مكمول، اللي بغيتيها غتلقاي فيه. العباية المصرية البنات جات العباية المصرية البنات بمناسبة العيد الاضحى ان شاء الله، الله يبلغنا ليه. شي حاجة اللي راه فنه وفيها زواقات وفيها les tailles. مرحبا والف مرحبا، وفيها زواقات فنينه البنات. ها كل مرة كنجيبوا لكم شكيل، كل مرة كنجيبوا لكم. كاين هاد العباية المطروزه اللي بالشال ديالها، كاين هاد العباية بالنسبة للناس اللي باغيين يمشيو للحج وداكشي، عباية بالسلسلة كاينه حتى هي بالكريب. هادي كاينه عباية الصلاة بالخيط، شي حاجة اللي عرفنا وفيها اللوينات. كاينه العباية اللي بالشال ديال الصلاة حتى هي بالكريب، شي حاجة فنه وغزاله. كاينه الجلابه بالقميص، كاينه الجلابه اللي بلا قميص. مهم كاين القناضر، كاين جلال بالجين. ما كنساليوش باش ندير لكم فيديوهات البنات. ها انتم القنيضرات العيد، شي حاجة اللي راه فنه، شي حاجة اللي راه غزاله البنات. ها كاين الجلال تاع الجين، جلب ديال الجين كلهم، لا اللي مطروزين ولا اللي simple دايرين 200 درهم. وندوزو الزواقه الثانية في الكاب الدبيديبات، راه زواقه كتنسي في زواقه. هاد الزواقه فنه وغزاله، شوفوا البيانات اللي فيها، شوفوا ال bleu pétrole مع الموطارد مع ال blanc كيفاش جات الزواقه يا سلام. درنا لها débardeur في ال blanc، شي حاجة اللي راه فنه وغزاله و oversize. cape والسروال 180 درهم ثمن الجملة الاولى، ولا قل من ثمن الجملة الاولى. ما كاينش ال grande taille في السوق البنات، كاين غير طايات standard. mais بوتيك سلي كيوفر لكم ال grande taille ديال بصح، شي حاجة اللي راه oversize. شوفوا انا ها ومازال تلبسها اللي غلط مني، كتلبس حتى 5 XL 4 XL البنات. شي حاجة اللي راه فنه وغزاله، مدرقه الجنيبات، مدرقه الكريشه، شي حاجة اللي راه فنه وغزاله. ما عليك الا اتصلي بالنوامر اللي غتلقاي في الفيديو، ومرحبا الف مرحبا. ما عليك الا تسكريني وتصلي بهم. شوفوا السروال راه طويل وال cape تا فيه الركبة، شي حاجة اللي مستورة وانيقه البنات، شي حاجة اللي مبرده في هذا الصيف. ومرحبا الف مرحبا. ندوزو للوين الاخر ان شاء الله. ديبات ال pistache ما غاليش حتى هو 180، شي حاجة اللي راه فنه وغزاله تلبسيها في هذا الصيف تباني غير انتي. شي حاجة اللي ديال هذا الصيف تبردي فيه وتلبسيه وتباني انيقه. بغيتي تلبسيه مع مول بحال هكا، بغيتي تلبسيه مع mocassin، مع ballerine، مع صنيديله، مع ما لبستيه يجيك فن. شي حاجة اللي راه غزاله و tendance البنات. هادو راه ما تندموش عليهم، هادو ضروري يكون عندك واحد جوج ولا ثلاثة في البلاكار ديالك باش تبدلي طول البنات والعرض. وشي حاجة اللي انيقه ومستوره، ضروري انيقه ولكن مستورة، شي حاجة راقية تلبسيها وانتي ما مزيره لا من كريشه لا من جنيبات، تلبسيها وانتي très à l'aise البنات. مرحبا الف مرحبا. ندوزو للوين الاخر ان شاء الله. خانتي دبيديبه ما تحقريش راسك، تلبسي جميع الالوان. شوفوا كيفاش جا مع ال body plastique، راه داير 80 درهم البنات. وكاين اللوينات فيه، شي حاجة اللي راه فنه وغزاله. شوف فيشي كيفاش جا، الشيلان ديال الكريب راهم حتى هما كاينين، اللي كيدير 70 درهم و60 درهم كيدير غير 40 درهم في بوتيك سلاي. والكريب ديال تركيا شي حاجة اللي راه غزاله وفنه، والخيط ما نهضروش عليه، وال grammage ديالو فن، وال climatisation شي حاجة مبرده، شي حاجة فنه وغزاله. وبقى لينا لوين اخر ان شاء الله ندوزو ليه. ومرحبا. واخيرا الازرق الملكي، لانكم نتوما ملكات خصكم تلبسوا هذا الازرق الملكي وهاد ال tenue هذا ديال ال grande taille، شي حاجة اللي راه زاز وفنه وغزاله. ودائما كنسعى باش نكون في المستوى المطلوب اللي بغيتو نتومايا. كنجيب لكم موديلات اللي غيبينوكم ضعيفات وزوينات وزواقات اللي فنات وما دايعينش في السوق، والموديل حصري ديال بوتيك سلاي. هادشي علاش كنقول لكم بوتيك سلاي دائما في خدمتكم، وجد لكم les grandes tailles اللي بغيتو وشي حاجة فنه وغزاله، سواء في الكسوة، سواء في الشميزه، سواء في السروال، سواء في القندوره، سواء في الجلابه، فاش ما بغيتو كيوجد لكم ال grande taille. ومرحبا الف مرحبا. ما تنساوناش من les j'aime ومن ال partage. اللي ما abonné في la chaîne مرحبا الف مرحبا، يخلينا commentaire زوين ودرنا les j'aime. اللي ما مابونيش يتابونا. ويبارطاجيه مع احبابه ومع صحابه. مرحبا والف مرحبا، لان محتوى كيستاهل وكيخدم واحد الفئة ديال الناس اللي كانوا ما كيلقاوش الحويجات ديالهم، ودابا الحمد لله ولاو كيلقاو موديلات فاش يختاروا، كيلقاو ما يلبسوا، كيلقاو. لان انا من هاد الناس اللي كنت ما كنلقاش باللبس، وكان اللبس ديالي كيطلع ليا غالي، والحمد لله دابا موجود الخير. مرحبا والف مرحبا، وكنتمنى هاد الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.